ده ما شاء الله تبارك الله حصاد النهارده من شجره الليمون. افضل شجره بحبها على المستوى الشخصي هي شجره الليمون. هقول لكم يا جماعه ايه افضل انواع اشجار الليمون اللي انت تزرعها وتاخد منها انتاج، والشجره لسه فيها انتاج كتير جدا ما شاء الله تبارك الله زي ما حضراتكم شايفين. نختار انهي شجره من اشجار الليمون ونزرعها. شجره الليمون اللي انت هتختارها لازم تكون شجره ليمون شهريه. ليه؟ لان انت هتلاقي فيها ليمون صغير وليمون كبير وليمون نضج تقطفه وليمون لسه صغير خالص ولسه فيها تزهير زي ما حضراتكم شايفين، وفيها حاجات لسه بادئه تعد. ده باستمرار شغاله معاك شجره ليمون طول السنه بتديك في ليمون. دي اول ميزه. تاني ميزه يا جماعه شجره الليمون الشهريه بتيجي مطعومه، فبالتالي الاثمار بتاعها بيكون مبكر جدا. يعني بعد زراعتها بست شهور او بسنه بتبدا تلاقيها اثمرت عندك شجره الليمون الشهريه. اختاروا شجره الليمون الشهريه يا جماعه، ما شاء الله تبارك الله. مش هيعرف قيمه الشجره الشهريه غير اللي زرعها عنده وغير اللي مجرب اشجار الليمون الشهريه زي ما حضراتكم شايفين كده ما شاء الله تبارك الله. والشجره دي يا جماعه انا ما سميتهاش باي اسمده كيماويه، غير هي مره واحده بس اللي انا سميت بيها سماد ان بي كي. كنت جايب نوع معين من شركه معينه فكنت حابب ان انا اجربه، وزي ما حضراتكم شايفين كده كان بدايه التزهير. ضفت لها الان بي كي دي مره واحده بس، وبعد كده كلها حاجات اورجانيك من المطابخ بتاعتنا زي ما بتشوفوا في الفيديوهات بتاعتنا ما شاء الله تبارك الله. الانتاج انا حاولت اخفف من الفروع اللي هي مايله دي يا جماعه عشان ما شاء الله تبارك الله يعني حاسس انها قربت تتكسر زي ما حضراتكم شايفين يا جماعه. شايفين يعني ما شاء الله تبارك الله شايله شيل ما شاء الله. والبلدي كمان عندنا هنا شايله برضو ثمار ممتاز جدا. اشجار ليمون يا جماعه ممتازه جدا. بحس يا جماعه ان كل بيت فيه شجره ليمون بحس ان فيه بركه كده وفيه سكينه وبتكون حاجه حلوه بصراحه. يعني ازرعوا اشجار ليمون، رعايتها سهله جدا. هتلاقوا فيديوهات كتير جدا على الصفحه عندنا. اعمل متابعه وانتظر ان شاء الله باذن الله فيديوهات اكتر واكتر عن اشجار الليمون. اختاروا شجره الليمون الشهريه. طبعا يا جماعه اشجار الليمون بتحب الشمس المباشره. لو عندك مكان مفتوح بتوصلوا الشمس لمده 4 أو 5 ساعات في اليوم هتكون ممتازه جدا وهتشيل معاك ثمار كثيف جدا جدا بسم الله ما شاء الله. تقدر تجيبها من اي مشتل. وكمان الاشجار الشهريه بتكون مطعومه على اصل لارنج مش فلك يا جماعه، نركز في النقطه دي. هتجيبها مطعومه على اصل لارنج عشان اللارنج بيشتغل في جميع انواع التربه، تربه رمليه، تربه طينيه، تربه تقيله، ايا كان نوع التربه. اشجار الليمون المطعومه على لارنج هتبدا تشتغل معاك وتدي لك اثمار وانتاج كويس جدا جدا ما شاء الله تبارك الله. وزي ما كلنا عارفين اشجار الليمون بتتسمد في الشتاء بالسماد البلدي او السماد العضوي. ودايما اتكلمنا عن ازاي نخمر السماد البلدي في البيت، وبنقدر بقى نضيف لها سماد منقوع قشور الموز، ونقدر كمان نضيف لها سماد الحديد لو لقينا فيه اصرار في الاوراق. ونقدر كمان وقت التزهير لما تلاقي الشجره عندنا بدات تظهر ان احنا نضيف مثبت ازهار عشان الثمره عندنا تبدا تعقل. وكمان يا جماعه مثبت الازهار ده بيحافظ على الازهار من التساقط، وكمان بيحفز الشجره على التزهير الكثيف. يعني لو الشجره عندك الازهار فيها قليله هتضيف لها مثبت الازهار ده هتلاقي الشجره عندك بدات تثبت الازهار وبقى فيها ازهار كثيفه جدا جدا بسم الله ما شاء الله. وان شاء الله باذن الله قريب جدا هنزل لكم طريقه ري اشجار الليمون والتسميد وازاي نزود الازهار وازاي الشجره لو عندك مثلا مش بتثمر هتخليها تثمر ان شاء الله باذن الله. كل التفاصيل دي هتعرفوها قريب جدا ان شاء الله باذن الله في فيديو مفصل. لو انت بقى مش متابع الصفحه او اول مره بتشوف الفيديوهات بتاعتنا بتمنى منك تعمل لايك للفيديو ده وتتابع الصفحه بتاعتنا او البيج بتاعنا عشان ان شاء الله هتلاقي كل المعلومات اللي تفيدك بخصوص النباتات والاشجار ان شاء الله باذن الله. دي كانت نهايه فيديو النهارده. بتمنى ان اكون قدرت اوصل لكم معلومه واحده من خلال الفيديو ده. دمتم في رعايه الله وامنه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.